يعني المرة الماضية لما قرصك دبور جبت لي خاتم ذهب، واليوم لما طول النهار ما رجعت على المكتب جبت لي بارفان. المعنى؟ بيقولوا انه الصدفة إذا تكررت 3 مرات بتصير مقصودة. لك المعنى كملي. شو كملي؟ يعني إذا الصدفة تكررت المرة الثالثة بجوز شك جميلها. شكي بشو؟ كملي. شك انه انت عم تجيب لي هالهدايا مشان تستر على شغلات تانية. الله اكبر، الله اكبر. خير بابا، شو في؟ حررنا فلسطين؟ الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. شو في ماما، شو صار؟ مثل ما انك شايف. الله اكبر، الله اكبر. شكو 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 شكو. الله اكبر، الله اكبر. شو ما بقي غيري عاقل. الله اكبر، الله.